يا سلام عليك البيكاله ديالي، ملي كتنقى كتولي كتشعل بحال الشمعدان. نوض يا ميا وسير عند خالتك وجيب لينا الحوت اللي وصيتها عليه. واخا يا ماما، اللي قلتيها هي اللي كاينه، انا غادي. ماما عرفاني ما كيحملش الحوت وعاود تاني صيفطاتني. نجيبو. واش غنعيا من هاد الحوت؟ شي. يلا سير قدام. يا مياو، شد الطريق. هاي، شنو هاد المصيبة اللي واقفة ليا في الطريق؟ راني خفت، عتقوني، الدياب بغا ياكلوني، يا ربي السلامه. تهزي مياو، بقاي هاديك الطريقة خاوية قدامك. شنو هاد الشيء؟ ويلي ويلي، دياب غادي قاطعين عليا الطريق، راني خفت، خليوني ندوز. سيري يا وليدي. عتقوني، الدياب غياكلوني، يا ربي السلام. ربي. انقذني يا جايين ربي. وراك، زيد. لاح البكالة وطلعت راس النخلة والدياب كينقزوا عليا. عتقوني يا ناس، واش كاين شي حد هنا يعتقني من هاد الوحوش؟ دير بالك ولدي، زيد شويه. يا ناري على شوها، خاصني نعتق هاد الدري دغيا. والله لا خليتكم تقيسوه، بعدوا عليا اولاد الحرام. يطلق رصاصتينا، سيروا في حالكم ولا نزيدكم.